Kader le français ان شاء الله يفيدنا في الموضوع. مثلا هذه القضية، عمرك شفت انه قادة تاع بلدان يظهر معهم قائد اركان وانه بلد يظهر برأسين؟ رانا هنا عندنا عبد المجيد تبون الرئيس الجزائري المعين وعندنا لا، رئيس جزائري منتخب، ماشي معين. OK، اذا كان منتخب علاش لازم يظهر معه قائد اركان الجيش في صوره مع قاده تاع بلدان ومع زعيم تاع ميليشيات البوليساريو؟ لماذا يظهر؟ خليني نصحح لك، ما تمرش. نعطيك دليل؟ مغالطات صديقي. نعطيك دليل، تسمع ولا ما تسمعش دليل؟ اسمع، اولا ننصحه، ما نخليكش تمرر حاجة غلطه عندي، sinon راك تهبط مع ما احتراماتي كاش مشكل، راك بغيت تهبطني، ما كاش مشكل، normal. مع احتراماتي الشديدة لك، راني راح نصحح والناس راح تشوف باللي التصحيح شكون الصحيح، انا ولا انت، لما صح صحح ومن بعد نصحح. بانه voilà، انا j'ai abandonné، انا تجردت من البطاقة تاع الاقامة تاعي باش نحمي نفسي من النظام العسكري المتعفن اللي في الجزائر، parce que البطاقة لا لا، بلا ما تزيد كلمات معايا. النظام العسكري ماشي متعفن، ما كاش نظام عسكري. نظام عسكري متعفن، راح توري لي واش ناظر. انت تحمل مسؤوليتك، انا تستعمل معايا كلمات سياسية باش نشوفوا المستوى تاعك، ما شاء الله، وما كاش. نظام عسكري متعفن. ما كانش حاجة اسمها رئيس البوليساريو، هو رئيس الجمهورية العربية الصحراوية الموجودة في تندوف، هو الامين العام للبوليساريو. امين عام البوليساريو، oui oui، هذه معك في امين عام. voilà. ميليشيات في مخيلات المخزن المروكي ولا البعض كيما انت ولا كيما هكا. يجد راهو ماشي، تراني نحكي لك على التقارير وانت تحكي لي على الجلسة. تاع صاي، تفضل تفضل. تاع التجديد. ما تفرقش بين الجلسة تاع المينورسو، يعني تجديد بعثه المينورسو. خلاص، ما اسكت، ما تفهمش في الملف، اسكت. المروكي راهي مش شتيمه، هادو الناس راهم دعمونا وقت الثورة التحريريه. انا لو كان تقول لي مروكي راك تسمى تشرف فيا صراحه. ما دعموكش، نعطيك انا تجبد ورقة وستيلو نقريك في دعمك. c'est bon، ننزل قدره. السلام عليكم، تربى. واش من سلام، ننزل قدر. هذا طالع déjà معنا en pause. لا لا، السلام عليكم. درت فيديو، درت الفيديو، mais c'était pas en pause، درت باش enregistrer الفيديو. مرحبا. درت capture d'écran زعما. درت capture d'écran، راك فرحان، راك سعيد كي طلعت معنا. لا، درت فيديو enregistré، اش غادي نقول لك واش غادي تقول لي زعما. خويا، ال live راه تلقاه في اليوتيوب، تلقاه في المنصات كامل، ما تقلقش، راه كلش مسجل. باش ما نضلش من بعد هذا نحوس في اليوتيوب، كنت نعيا انا بالخوف. اسمك اسمه كادير، هذيك خطره وانا نحكي على الاسم هذا كادير. ماله كادير؟ عندنا غير في الجزائر حنا نسميو كادير. لا لا، كاين في امريكا، كاين بلاد في امريكا نسموها كادير. علاش سموها كادير؟ سموها الامير عبد القادر. justement، علاش كعبد الامير عبد القادر نقولوا له كادير؟ كيما عبد الكريم يعيطوا له كريم عادي. non. عبد القادر يعيطوا له قادر. non. normal. parce que الفرنسيين يعرفوا عبد القادر ami de la France، والجزائري comme عنده العقدة تاع الفرنسي وعنده العقدة تاع الرجل الابيض. اليوم جزائريين في الشوارع الجزائرية تلقى يقولوا له كادير ولا كادير، parce que حنا مقاطعه فرنسية ومتبنيينها apparemment. هذه راهي عقده كبيرة، هذه راهي عقده كبيره. انا اسمي شوقي خويا، اسم عادي. ما معنى مقاطعه فرنسية؟ مقاطعه فرنسية معناتها عندنا مثلا عشرات الالاف اللي مسميين رواحهم كادير. هذه تبين لك باللي حنا عندنا العقده، ما حنا على اساس نضلوا ما نحبوش فرنسا وفرنسا الاستعماريه، بصح واحد كيما انت مسمي روحو كادير. ماشي مستوى هذا تاع تشخيص، ربما بغيت تهرب من الموضوع. لان ماهوش تشخيص، non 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 non، ماهوش تشخيص، c'est l'émir عبد الكادر. وتسمك شوقي، راك معرب وحنا امازيغ، علاش مسمي راك اسم تاع شوقي هو اسم تاع العرب؟ وانت بصح اسم انتشر. انت عندك عقده تاع العربي. انا اتكلم بلسان عربي، علاش انا انت شوقي، انت normalement امازيغي، علاش مسمي راك شوقي؟ بصح شوقي منين جا؟ من فرنسا الاسم. ايوا، جاي ما جاي من المشرق العربي، تسمى انت ثاني مستورد، فرنسا عاد قريبه على المشرق. ما عنديش مشكل، وانا لساني عربي. انا ثاني ما عنديش مشكل مع فرنسا، انا je suis un Français de toute façon، انا je suis un Français، ما عنديش مشكل، روح vas-y. اه، tu es un Français؟ ouais. اه d'accord، OK. ça y est، هي صيفطينا من التشخيص، بسم الله. ماهوش تشخيص هذا، راه نحكيو على دايره. لا، بعيد على ال sujet، ما كاش مشكل. هذه راني حكيت عليها من قبل اللي طلعوا معايا. انا ماذا بيا كاينوا حوايج ندخلوهم ثاني للفرد الجزائري. انا عندي مشكل مع العقدة تاع الرجل الابيض. انا تاني شوقي عمري ما شفتها خويا، شفتها في الفيلم تاع ماصا. بصح شوقي ماهوش عقده تاع الرجل. انا عندي مشكل، راني نقول لك انا اتبنى هذا، عندي مشكل هذه العقدة تاع الرجل الابيض، باللي عندنا un complexe d'infériorité comme استعمرنا. على بالك حنا الجزائر ما عنديش انا complexe، ماشي المهم انا ما يخصنيش هذا. معليش، حنا رحنا من استعمار لاستعمار. انا je suis algérien français. الفرنسيين، الاتراك. Tu es français, c'est bien et tu l'assumes. Algérien français, de toute façon ما عنديش هاد العقده. انا j'aime bien les gens qui assument. قريت في l'Algérie وقريت في فرنسا، donc ما عنديش هاد العقده. وانا شوقي، انا راني جزائري وفقط، هذا هو الفرق بيناتنا، وانت فرنسي، نحكي على هذا الاساس. بلا ما راك تتمنى ان شاء الله تكون فرنسي ان شاء الله في المستقبل. Non، انا من انا والله ما سقسيتش عليك. انا لا، كي تشخص نرد عليك. انت تشخص. انا لو كان حبيت نكون فرنسي لو كان كنت فرنسي. عبطيت. Mais j'ai fait le choix، كان عندي deux choix، يا اما اللجوء السياسي يا اما طلب الجنسيه. عمري ما طلبت الجنسية الفرنسيه، نهار نطلبها نطلبها selon mes conditions. انا يعني ديت اللجوء ومن بعد اذا حبيت نطلب نطلب. ما تقدرش تطلب الجنسية وانت ماشي مريقل كواغطك، تكذبش على روحك. انا مانيش مريقل كواغطي. قدام لا تخدم ديال اللجوء، اذا تكون en situation irrégulière, tu peux pas demander la naturalisation. J'ai toujours été en situation régulière, j'ai jamais été en situation irrégulière. انا j'ai abandonné، انا تجردت من البطاقة تاع الاقامة تاعي باش نحمي نفسي من النظام العسكري المتعفن اللي في الجزائر، parce que البطاقه لا لا، بلا ما تزيد كلمات معايا. النظام العسكري ماشي متعفن، ما كاش نظام عسكري. نظام عسكري متعفن، راح توري لي واش نهضر. انت تحمل مسؤوليتك، انا تستعمل معايا كلمات سياسية باش نشوفوا المستوى تاعك ما شاء الله، وما كاش. نظام عسكري متعفن، التعفن تاع النظام. مانيش عارف على ما راك تهضر. النظام الجزائري ليس نظام عسكري وليس، وهذاك العالم المتعفن مانيش عارف عليها، هذيك تهضر عليها ماشي. ماهوش نظام عسكري. ماشي نظام عسكري. اين المشكلة اين العقدة في النظام العسكري؟ ماشي. خاصنا احنا نطرحوا هذه اشكالية مليحة صراحة للطرح، يعني لانه عندنا في الساعات الاخيره. بالك تعلق لي انت على واحد القضيه، ربما انت تكون تفيدنا ان شاء الله. كادير le français ان شاء الله يفيدنا في الموضوع. مثلا هذه القضية، عمرك شفت أنه قادة تاع بلدان يظهر معهم قائد أركان وأنه بلد يظهر برأسين؟ رانا هنا عندنا عبد المجيد تبون الرئيس الجزائري المعين وعندنا لا، رئيس جزائري منتخب ماشي معين. OK، اذا كان منتخب علاش لازم يظهر معه قائد اركان الجيش في صوره مع قاده تاع بلدان ومع زعيم تاع ميليشيات البوليساريو؟ لماذا يظهر؟ لا، هذاك ماشي زعيم ميليشيات البوليساريو، هذاك في الامم المتحدة يسموه رئيس تاع البوليزاريو، اللي هي الممثل الشرعي للشعب الصحراوي اللي فاز في قضيه في المحكمة الاوروبيه. يا صديقي، كان لازم ما تسمي معنا. ما يسموا الامور باش نطلعوا المستوى، سموا الامور. نطلعوا المستوى. justement راني راح نعاونك، لو كان جيت معنا في اللايفات راك تتعلم انك ما تقولش عليه رئيس. ما كانش حاجة اسمها رئيس البوليساريو. اسمه انا اللي راني ضد الميليشيا تاع البوليساريو، راهو رئيس الجمهورية العرب، رئيس الجمهورية العرب. خليني نصحح لك، ما تمرش مغالطة صديقي. نعطيك دليل، تسمع ولا ما تسمعش دليل؟ اسمع، اولا ننصحه، ما نخليكش تمرر حاجة غلطه عندي، sinon راك تهبط. مع احتراماتي. ما كاش مشكل، بغيت تهبطني ما كاش مشكل. مع احتراماتي الشديدة لك، راني راح نصحح والناس راح تشوف باللي التصحيح شكون الصحيح، انا ولا انت؟ لما صحح ومن بعد نصحح. بانه voilà، بانه انت قلت رئيس البوليساريو، راك مسجل live عندك. ما كانش حاجة اسمها رئيس البوليساريو، هو رئيس الجمهورية العربية الصحراوية الموجودة في تندوف، هو الامين العام للبوليساريو. امين عام البوليساريو، oui، هذه معك في امين عام. Voilà، donc امين عام البوليساريو، اذا امين عام البوليساريو ماشي امين عام ميليشيات البوليساريو. Voilà، بصح كي نصحح لك اكتب في الكناشه و c'est غادي نكتبها، عندي ما نكتب في الكناشه، انا je suis très numérique، غادي نكتبها في التليفون اختاتك. تفضل، درك قلنا. باش نصحح لك درك دابا انت الكناش انت تاع قائد انت في وقت الريشه، انت خليني نجاوب. تفضل. انت في وقت الريشه، دابا الريشة وبدات تكتب، هو امين العام تاع البوليزاريو ماشي تاع ميليشيات البوليزاريو، وانا نعطيك دليل باللي ماشي ميليشيات. الدليل على انهم من يقوموا بكاش عمليات اخرها السماره، ما كاش دولة في العالم ادانت عملية تاعهم. هذا دليل على انهم ليسوا ميليشيات. هذوك ميليشيات في مخيلات المخزن المروكي ولا البعض كيما انت ولا كيما هكا بعد الاخر. تقدر ما فيها والو، تقدر تكون ضدهم، بصح تسمي الامور بمسمياتها. ماذا قال الامين العام للامم المتحدة في تقريره الاخير حول ما حدث في الصحراء وحول قضية السماره هذه؟ يدعو والو، يدعو لضبط النفس وايقاف الاقتتال وسي. ما كانش يدعو، ما كانش يدعو. نعطيني صديقي، شوف. انا نتحداك وتعطيني ادانه. راني سمعتك، سجلها عندك في الكناشه ثاني كي تكون. ما عنديش كناشه. كي تكون مثلا ما قريتش التقرير تاع الامين العام للامم المتحده، تقدر تقول لي لا، ما طلعتش عليه، ما ليس تاع 30 اكتوبر. تاع وكتاش دار الامين العام للامم المتحدة تقرير؟ كاين 31 اكتوبر تاع التجديد تاع المينورسو هذه. يجد راهو ماشي، تراني نحكي لك على التقارير وانت تحكي لي على الجلسة. تاع صاي، تفضل تفضل. تاع التجديد. ما تفرقش بين الجلسة تاع المينورسو، يعني تجديد بعثه المينورسو. خلاص، ما اسكت، ما تفهمش في الملف، اسكت. ما تسميش ميليسيات، ما تسميش. انا اسمع اسمع، لو كان مروكي راهي مش شتيمه. هادو الناس راهم دعمونا وقت الثورة التحريريه. يعني لو كان تقول لي مروكي راك تسمى تشرف فيا صراحه. ما دعموكش، نعطيك انا تجبد ورقة وستيلو نقريك في دعمك. c'est bon، ننزل قدره. السلام عليكم، تربى. باش من سلام، انزل قدر. تحب تحكي معاه بمستوى مروكي، راني عطيتك فقط ما يفرقش بين الجلسه، جلسه تاع تجديد البعثة تاع المينورسو اللي كنا الناس هنا اللي في ال live راهم كامل يفرقوا. وانا عندي parce que الناس اللي عندي ويسمعوا دائما على بالهم بالامور هذه. موجودة الجلسة اللي كانت يوم 31 اكتوبر من اجل تجديد البعثة تاع المينورسو، OK، وموجود التقرير الامين العام للامم المتحدة الذي طرح. ما تفرقش بين هذو الامرين وطرح تحكي معايا على القضية تاع الصحراء. انا اللي ساعات راني، سنوات راني نحكي عليها بساعات طويلة في تفاصيلها، في الشق التاريخي، واش تسنى مني؟ يسميو روحو مكادير. على كل حال، كي تقفل عليهم يوليو مروكي. هذا مستوى تاع نقاش، مروكي. كيف انا السبه هادي تقول لي مروكي؟ انا يا ريت، والله غير يا ريت صراحه. ناس دعمونا وقت الثورة التحريرية، استضافوا محمد بوضياف بعد الثورة. محمد خيدر قال لك ما نتدفنش في الجزائر، نتدفن في المغرب، parce que على بالو في الجزائر هما اللي قتلوا، النظام الجزائري اللي قتلوا العائلة تاعو، قال لك يتدفن في المغرب. جيش الحدود كان التم. اول من تكلم على الجزائر في منبر الامم المتحدة هو محمد الخامس. وكان جيتو برك ترباو، على الاقل تخليو الصراع السياسي قال بين نظام ونظام ماشي مشكل، بمستوى. ان شاء الله برك يكون تعلم يفرق بين ويعجبك. انا اللي ضد البوليساريو ونصح لهم، نقول لهم راهو ابراهيم قالي راهو ماهوش رئيس جمهورية البوليساريو، راهي ما تيكزيستيش، راهو رئيس الجمهورية العربية الصحراوية موجودة في تندوف. كارثة. ألم يعد في قلوبكم الرحمة والإسلام والغيرة؟ تسمعون أطفال غزة يموتون وهم يصرخون ويستنجدون بالعرب المسلمون، أفأين أنتم؟